حبيبي. There is a policy Judaism to Judaize Jerusalem. You can't carry any repairings inside the old city. If I need to repair my house, I have to apply for a license, which means a lot of money. And in 99% of the cases, you get negative results. أنا اسمي جابل كارمي. جابل كارمي، لأنه أنا لغتي على قدي وفهمي على قدي. أنا بحكي شو اللي بدي إياه، كل شيء بحكي. اللي عامل له حساب هو ربنا بس، أهل جيرتنا اللي عامل له حساب بس ربنا. قديش صار لك ساكن هون بالبلد؟ 30 سنة. في نفس البيت؟ في نفس البيت هذا 30 سنة. بنيته جديد أو صلحتوا البيت؟ لا، ما بنيتش جديد. عندي كان العقدة معقودة، عقدة من الشتاء والثلج وقع العقدة، سويته كرميد عشان ننام فيه. اجاني امر محكمة لازم اهده. قبل قديش جابوا لك الامر؟ قبل 5 ايام. 5 ايام. لازم تهده بايدك او اذا انا بهده بايدي بدفعش مصاري، اذا هن بهدوه بدفع 80,000 شيكل للحكومة. كل نص الحارة حالاتها زيي. انت عربي ممنوع تبني، ممنوع تفتح شباك، ممنوع. عند اليهود مسموح كل شيء، احنا عندنا ممنوع تبني. يعني هلا اذا لو هديتها انا ممنوع كمان مرة ابنيها الا امر محكمة بلدية. بغلبوا، بدهم مصاري محامية، وبدك للمهندس، وبدك للبنى والاثرات، وبدك مش بدك المصاري. هذا كله من هون، كله من هيك، كله كله بدهم ينزلوه، بدهم يهدوه. بدي اهدها انا بايدي وننام بالشارع، مش مشكلة، مش مشكلة. بقول لك 130 ألف شيكل دينا من البنك عرفنا نسويها. بدون سقف، كل السقف وقع على الأرض. باخذ 3500 شيكل بالشهر. قديش حاجة لعيلة صغيرة تصرف بالشهر؟ هون أقل عيلة، أقل عيلة لازم تكون 10000 8000 شيكل، أقل عيلة، لأنه كل شيء غالي، كل شيء غالي هون. كيف بتدبروا حالكم لآخر الشهر؟ خليه على الله، الله بيعرف، خليه على الله. الناس بتشوف المظاهر بس، بس ايش اللي لابس حلو، بس بشوفوش جوا ايش فيه.